بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. حبايبي اللي يعانوا من سعال الأطفال عليهم بعصير الجزر الأصفر يحلى بالعسل ويشرب بقدرة الله يروح سعال الأطفال. كذلك دهان الصدر بزيت السمسم وبقدرة الله ينسوا مسألة سعال الأطفال. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.